بربي message سيد الرئيس قيس سعيد، يا سيد الرئيس تلفت لجماعة الانتدابات، الناس اللي قاعدة تعمل في المطالب، راهو فما ناس معناها كامل الشروط، امورهم مريقله، يمشي ويعديو ومن بعد يحطوهم à gauche. معناها فما عباد راهي قاعدة تخدم امور رشوه، وراني نتحمل كلامي على نتحمل مسؤوليتي على الكلام اللي قاعدة نقول فيه. انا اختي قدمت في الحمايه، قدمت في الديوانه، قدمت في الجيش، وقدمت في السجون والاصلاح، وقدمت في الحرس الوطني، كامل الشروط، يتيمة الام، يعديوها على الطبيب، امورها مريقله، طولها اموره مريقل، التعديه نتاعها الكل امور مريقله، والاستدعاوات نتاعها الكلهم موجودين. معناها من بعد وقت اللي يجي صحيح ما يعيطولهاش، وقت اللي باش يجي وقت التدريب ما يعيطولهاش. بجاه ربي تلفت لشباب سواء بنات ولا اولاد، تلفتوا لهم حكاية الانتدابات، حكاية البلديه، حكاية المطالب هذه كلها راهي قاعدة تدخل لها ناس بالفلوس. فما ناس مستحقه، فما عباد راهم مستحقه باش تدخل وما همش قاعدين يدخلوا، وفما ناس قاعدة تدخل وال billet 3 نتاعها مسخه. ما نجمش نجبد لك شكون وشكون، اما بجاه ربي يا سيد الرئيس تلفت لها الحالات هذي، وتلفت بالله زاده لك المنح نتاع جرايه الايتام، زاده راهي جرايه ضعيفة برشا. معناها تجيب بنيه امها ميته وبوها ميت، وتجي تعطيها جرايه 180 ولا 200 دينار وتبدا عندها dossier médical، راهي ما توصلهاش. فما برشا حاجات.